أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا ما شاء الله. رب اجعل هذا بلدا آمنا من آمن منهم بالله واليوم الآخر. الله قال ما شاء الله بارك الله يا شيخ. زين وبئس وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا. رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات. الله ما شاء الله بارك الله يا شيخ بارك الله. من آمن منهم بالله
قال ومن كفر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم احفظنا من عذاب النار. اللهم آمين. وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت ربنا تقبل منا. آمين. ما شاء الله. قولوا آمين. नहीं कहेंगे लोग खामोश बैठे कहेंगे नहीं। कारी साहब जो आयत पढ़ रहे हैं उसके अंदर दुआया कलिमात हैं, उस पर हमें आमीन कहना चाहिए। कहें एक मरतबा आमीन। وإذ يرفع إبراهيم القواعد وإذ يرفع إبراهيم من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ما شاء الله. बहुत खूब زينت وأحسنت ولينت. سبحان الله ما شاء الله. آمين करें. ما شاء الله. बोलो आमीन. ربنا مسلمين
أرنا مناسكنا آمين. وتب علينا آمين. ما شاء الله. إنك أنت التواب الرحيم. ما شاء الله. صدق ما شاء الله. ما شاء الله. ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا الله. ما شاء الله. سبحان الله. سبحان الله. شيخ حياك الله. ممتاز. جميل. ما شاء الله. وأرنا مناسكنا وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ما شاء الله. ما شاء الله. إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا واو. ايوه. ما شاء الله. بارك الله. رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ما شاء الله والضحى ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ما شاء الله ما شاء الله ووضعنا عنك وزرك بسم الله الرحمن الرحيم لا ما شاء الله لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد
بسم الله الرحمن الرحيم لا اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم الذي